حباباتي أيها المشاهدين، مقتطفات مقالو زمان بلمسة جديدة في حق المرأة باش نعرفوا قيمة المرأة. قالوا الناس زمان اللي نيته مزيانة حتى الزمن يعاونو، خلي نيتك صافية وزيد القدام، راه الخير كيبان غير بالصبر. قالوا الناس زمان المرأة مرأة لا شافت ولا سمعت، غير شافت شغلها وسدات باب دارها. لكن اليوم الدنيا تبدلات والمرأة تبدلات معاها، بين اللي كيشكر وبين اللي كينتقد. بقات المرأة ديال هاد الزمان كيشكر وبين اللي كينتقد. بقات المرأة ديال هاد الزمان واقفة كتواجه التحديات وكتحاول توازن بين التقاليد والحداقة. ناس زمان كانوا كيشوفوا في المرأة رمز للحياء، الصبر والتضحية. كانت كتخدم في الدار، تربي وتخاف من كلام الناس قبل ما تفكر في راسها. قالوا الناس زمان المرأة ما خصهاش تبان، كلامها وزنوه بالميزان وخطاها محسوب. لكن في هاد الزمان المرأة ولات خدامة مثقفة، كتساهم في المصاريف وكتربي وكتقري، وتقدر تكون أم موظفة وربة دار وكل شي فيها واحد. بعض الناس باقيين كيشوفوا في هذا التغير خروج عن الأصل، وكيقولوا المرأة ديال اليوم ولات كتقلب على راسها بزاف. ولكن كاين اللي كيعترف ويقول هاد المرأة قوية صبورة وعارفة اش بغات، وما بقاش كتسنى الإذن باش تكون شي حاجة في هاد الدنيا. الزمان تبدل والمرأة تبدلات. قالوا الناس زمان بزاف ديال الهضرة، ولكن مرة هاد الزمان كتجاوب الفعال ماشي غير بالكلام. المرأة في كل زمان إلا كانت عارفة قيمتها كتبقى ذهب ما يصداش. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلك الجديد كل يوم اثنين وخميس إن شاء الله.